مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في الحلقة الثانية من باثولوجي كارنيفور، تحديدا تو دو شونيل. شونيل هي عبارة عن مرض انفكتيوز كونتاجيوز ريسبيراتوار، أو مرض ريسبيراتوار كونتاجيوز شي لو شيان، أو تسمى كذلك بتراكيوبرونشيت انفكتيوز كانين، التي تصيب لاباري ريسبيراتوار. هذه المناطق تكون متواجدة في الأماكن التي تحتوي على l'élevage des chiens ou concentration élevée des chiens، وبمعنى آخر المناطق التي يكون فيها تجمعات كبيرة للشيان. les agents pathogènes المسببة للتو دو شونيل هي يتواجد يعني البكتيريا والفيروسات. البكتيريا مثل بوردوتيلا برونشي سيبتيكا وفيروس بارا انفلونزا، كذلك الادينوفيروس كان. الآن لي سيني كلينيك الخاصة بلاتو دو شونيل، يوجد تو سيش. نعم، السؤال الجاف كذلك إترنومون العطاس، كذلك سيكريسيون نازال إي أوكولار. كذلك يتواجد نوبات أو يعني حالات أو نعم نوبات سعال، يعني نوبات سعال حادة يعني تشبه دي فوميسمون. كذلك بارت دابيتي و لا فيèvre. كذلك الفيروس هو نعم. Quel est le délai d'apparition des symptômes après contamination par la toux de chenille؟ نعم، الديلي d'apparition des symptômes يكون ما بين 3 إلى 5 أيام. نعم، كذلك الانتشار يكون par la voie aérienne، كذلك contact direct و les objets contaminés. كذلك يعني بعد أسابيع من لا guérison أو الشفاء يمكن لي شيان أفيبلي يعني تحدث لهم une chute أو rechute. نعم، كذلك يعني حالات السعال يمكن أن تستمر لأسابيع أو طويلة حتى بعد الشفاء يعني من هذا التو دو شونيل. التريتمون نحتاج إلى لي زونتيبيوتيك. نعم، الأنتيبيوتيك الموليكول الأكثر استخداما هي الأموكسيسيلين، وكذلك أسوسي مع أسيد كلافيولانيك. يمكن استخدام دوكسيسيكلين. نعم، كذلك هنا التريتمون أو quelle est la durée typique du traitement pour la toux du chenil؟ التريتمون يبقى من 10 إلى 15 يوم. نعم، يمكن كذلك إلى جانب لي زونتيبيوتيك نستعمل أنتي انفلاماتوار. نعم، كذلك يمكن استعمال مضادات السعال أنتي توسيف. نعم، يعني الأكثر استخداما إيثيل مورفين. Le meilleur moyen de prophylaxie contre la toux de chenil هي الفاكسيناسيون. الفاكسيناسيون يمكن تكون بالطريقة يعني الكلاسيكية مثل انجكسيون أو انترانازال. يعني تسمى كذلك بولفيريزاسيون انترانازال. فاكسيناسيون يجب أن تبدأ بداية من لاج من 4 6 سمان. بعدها أبخي 2 3 سمان نعمل له دوزيام انجكسيون، بعدها يصبح ان رابال انيوال. أما البولفيريزاسيون كذلك انترانازال يمكن نعملها من 3 سمان، لاج دو 3 سمان. نعم، عند لي شو. نعم، بعدها رابال انيوال مباشرة، يعني لا تحتاج إلى الدوزيام الفاكسيناسيون.